شلون احنا؟ هسه اني من امشي دمعتي بعيني، شلون اواسي زينب؟ ما اعرف شلون اواسي زينب. احنا نقدمون لنا كل شيء، بس هي ما حتقدم لها. حسيتي ما حتقدم لها. يما، انت رايح للامام الحسين. الله، مية هلا بهذا العشق، الله، مية هلا بهذا المشي. عظم الله لك الاجر يا اخوي. هلا بيكم، هلا بيكم شبابنا. يا ماكو زوار، صلوات على محمد وال محمد. يا إيه، مو انا اقول لك تبريد بالوقت الحاضر للزوار نسوي. منتظره البشارة مثل الوضي. الله يحفظكم. مثل الكسوارة. والله رسالته صلوات. شريد ارسل؟ شريد ارسل استاذ عيسى؟ شريد ارسل؟ لو شن نخدم احنا ما نوافي الامام الحسين. شنريد نخدم ما نوافيهم. الفضل من الله. علي وياكم، علي وياكم، وصلتوا ان شاء الله. هلا بانصار زينب، هلا هلا بيكم، هلا. ماجور ماجور حبيبي ماجور. عظم الله لنا ولكم الاجر. والله الخدمة هالشوفايه خير من الله. والله تختلف شيء اكيد، لا تقول لي سنة مثل السنة، العام او العام او احسن اول عام. سنة عن سنة احنا خير من الله، الزوار نعمه والله. هاي اللي تشوف المواكب، تشوف الزوار، خير من الله، واحنا بخدمتهم. والله لا، اليوم اذا ما اجي احس بالتعب، واللي اجي هنا لا ما في تعب. الله يحفظك، الله يحفظك. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. عظم الله عليكم اجر. عظم الله عليكم، الله يحفظكم. ان شاء الله. عظم الله وديك، الله يخليك، الله شلون يوديك. تشوف هنا الخدمة بالموقع؟ والله خدمة جيدة ان شاء الله والجماعة. تعاملك ويا الزوار؟ والله تعامل اخوي وخدمي، احنا بخدمتهم. يقولون السنة ارتفاع درجه الحرارة عالية وماكو زوار نهائيا. والله ان شاء الله الاجر على قدر المشقة. ثاني شيء، احنا نحترم الزائر مهما يكون، ليش؟ الخاطر الامام اللي جاي له، الشخص اللي جاي له، فنحترم الزائر خاطر الامام الحسين عليه السلام كان من يكون. البعض يقول انه الحسين للعراقيين فقط. لا. زوار مثل الايرانيين، باقي الدول ما يخلون يدخلون العراق. الحسين يمثل محمد، اذا ما اقول لك هو محمد، محمد يجي للعالم كله، صحيح؟ فاحنا كل القوميات، كل مذاهب كذا، اذا ذاك هسه يعني ابغض خلق الله احنا نعتبره اليهودي هم نحييه احتراما لمن؟ للشخصية اللي متوجهه لها. حسين للجميع يعني. الجميع طبعا، ان شاء الله يجمعنا. كل التوفيق حجي، شكرا. ممنون، الله يحفظكم. يا الله، السلام عليكم حجي. حياك الله. حبيبي. ان شاء الله موفقين. ابو العيس قلبي. شلون تشوف الخدمة عن سنة عن سنه؟ تختلف والله. او نفس الشيء لو يقل العدد؟ والله ان شاء الله عدد الزائرين وعدد الخدام جاي يزوروا، هاي بركات صاحب الزمان عجل الله له الفرج. والى الفضل يعود الى الامام الحسين عليه السلام اللي ترك لنا اثر دماء واحياء للاسلام وبقاء على الاسلام المحمدي الاصيل بدمائه ودماء ابنائه واصحابه. حجي، يقولون الامام الحسين محتكر للشيعه فقط. الحسين مشروع الهي لكل العالم ولكل الاطياف ولكل الاديان السماوية اللي نزلت الارض. نعم، رسالتك للعالم اللي ما دخلت هاي السنة بالزيارة؟ والله المعذورين من عندهم واللي ما يقدرون كمرضى وغير المرضى، ان شاء الله نقوم لهم بالزيارة بالنيابة، واللي ما معذورين والله هي نعمه، يعني المفروض يحافظون عليها ويعودون الزيارة للسنة القادمة. والله ان شاء الله نحافظ عليها بخدمة الزوار وبذل ما نقدر من اموال وانفس وطاقات، وهي طبعا فرصة للتآخي ويا جميع الاديان ويا جميع الاجناس العالمية، وجاي يشوف انت يعني من كل الاطياف العالمية جاي تجي ومن كل الاتجاهات الدينية وغير الدينية. جبرك تدخل عنده كله اي نعم، جبرك تدخل عنده كله اي نعم، واقف هو وولده سيطرة الخدم، وشلون تعبر ما ادري. جبرك تدخل عنده. كله اي نعم، جبرك تدخل عنده لا اي نعم، واقف هو وولده سيطرة الخدم. تعبره تعبره هذا التحدي وفنك تعبره تعبره ما تقدر، هذا التحدي وفنك تعبره، يتمدد قبالك مثل سفره. صح لا مو صح؟